السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنهضر معكم على الاثمنه، طلبا اللي بزاف البنات بغاو يعرفوا كيفاش يبداو كمشروع في البيت. يعني بغاو يبداو يديروا الزيوفه ويديروا مشاريع. يعني راه هاد الزيوفه دايرين ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. يعني بزاف العديد كيخدموهم وكيصاوبوهم، وانا غنوري اللي باقي يلاه غادي تبدا. انا غنوريكم الاثمنه وثمن الزيوفه، وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس ولي لايك فضلا وليس امرا. غنبداو على بركه الله. غنبدا معكم بهاد الزيف. دابا هذا كتشريه زيف مربع، يعني الثمن ديالو 180. يعني الثمن كيختلف من مدينة لمدينة. هذا قسمته على جوج، كاين اللي كيعجبو يعني يكون خفيف، وكاين اللي كيكون ثقيل، فهمتي؟ كله على حسب. دابا هذا دورت ليه الطريس ودرت ليه العقيق والشوشات كما لاحظتوا معايا البنات. هذا كيجي خفيف، يعني ما كيهزش بزاف. يعني هذا كتاخدي 50 ريال ديال الصوف و50 ريال ديال العقيق ديال العبار. الصوف ديال العبار والعقيق ديال العبار. هذا كيدير لك جوج زيوفه ولا على حسب. المهم انا دار ليا جوج زيوفه. هذا قسمتهم على جوج. هذا يمكن لك اختي تبيعيه ب 500، حيتاش فيه العقيق وفيه الضريس. هذا اختي، هذا كتاخديه حتى هو ب180 توب، 180 زيف حياتي. كتمشي عند مول التواب كتقول عطيني زيف حياتي، كتشري 50 ريال ديال خيط الصوف. المهم بغيتي ديري ليه الصابرة ديري الصوف ديريه. المهم الصابرة دايرة شي 3 دراهم. لاصو كتاخدي كما المهم يا 3 دراهم 4 دراهم 5 دراهم. وخيط الصقلي شوفي انتي العبار. المهم هذا ما كيهزش بزاف، هذا قليل كيهز. هذا خدمته ساهله ولكن ما عمرني ما بديته معاكم. اللي عجبها راه نوريه ليها ان شاء الله. هذا زيف تا هو قسمته على جوج. درت ليه الضريس الشوشات والعقيق. هذا زيف بحال هذاك الاول اللي وريتكم، هذاك فيه العقيق داير فيه في الجناب. هذا لا، هذا فيه الضريس. هذا كنبيعو ب20 درهم. هذا الزيف مثلث، هذا ديال الموزون. هذا ما فيش الشوشات، هذا خدمته ما فيش الشوشات. كانوا عندي بزاف ولكن باتوا، وكنت غادي نوريهم ليكم. هادشي اللي بقى بغيت نوريكم كيفاش تبداو. كتاخدوا 50 ريال ديال الموزون. هذه راها زوينه، هاد الموزون هذه راه ما دارتش ليا، ما تخسرات ما والو. هذه ما كشفت ما والو، بقات هي. كتاخدي 50 ريال ديال الصوف ديال العبار صافي. هذا كتني على جوج، هذا تنيتو على جوج. هادو كنبيعهم انايا ب30 درهم الثمن ديالهم، حيتاش فيه الموزون هذا. المهم الا بغيتي تبداي بداي بشي 3 الزيوفه، 3 الزيوف، وشوفي اش غادي يتمشى لك لهاديك الساعه ديري مشروع. المهم انا بديت ب3 الزيوفه باش بديت. تبدي ب3 الزيوف
ما تكتريش بزاف اللي تشوفي داكشي اللي تمشى عليك، على داك الساعة تبداي تاخدي الكوبوات. ايوا كنتمنى اخواتاتي يفيدكم هاد الفيديو، واللي يعجبها الفيديو لي لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. لي لايك فضلا وليس امرا. المهم هادو راه الثمن ديالهم قليل، يعني كتربحي فيهم بعدا شويه ماشي بحال كتشوفي المدينه اللي على حسب المدينه والثمن ديالها، يعني كيختلف من مدينه لمدينه، يعني ماشي الاثمنه بحال كيختلفوا. يعني الزيف ديال الشوشات حتى هو ما فيه لا عقيق لا والو ب20 درهم كنبيعو انا. المهم اللي فيه الضريس كنبيعو ب500، العقيق فيه الشوشات. المهم الزيف العادي يعني داير غير بالضريس 260، واللي فيه العقيق ومقسوم على جوج كنبيعو ب500، والزيف المثلث اللي متني على جوج كنبيعو بهذا ب600. يعني ثمن زوين، يعني راه فيهم الافضل اللي بغيتي ديرهم كمشروع. كيف ما تيقولوا الصنعة لما غنات كتعيش. المهم انا خواتاتي وريتكم غير كيفاش تبداو، يعني تبداو ب3 الزيوفه كتشوفوهم واش تمشى لكم على حساب المدينه. وكنتمنى نكون فيدتكم، يعني انا راه كان عندي بزاف، ولكن المهم بزاف الاشكال كنت خدمتهم، ولكن من طلبوا لي الطلب قلت علاش لي ما نلبيش ليكم ونوريكم كيفاش تبداو ونقول لكم الاثمنه. هو اللي ما فهمت شي حاجه تخليها لي ان شاء الله في التعليق ونجاوبها. المهم تبداي كمشروع اللي ربت البيوت، خدمته راه ساهله يعني ماشي واعره. انا كنقولها للمبتدئات اللي يلاه بغا يبداو. وان شاء الله في فيديو جديد ودرس جديد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.